نحب نوريكم ال texture نتاع ال gel nettoyant، ديما نحكي لكم عليه. اغزروا كيما الكريم، حنين على ال peau على الاخر، بالحق ياسر طيارة. هذا كان ال peau نتاعك sensible راهو يمشي معاك على الاخر، ينظف بعمق، ينحي حتى المكياج ال waterproof، ما تستحقش انك تعمل قبله démaquillant. بالرسمي طيارة هذايا بال vitamine C، يمشي مع جميع انواع البشرة، واهم حاجة اللي هو كي تواظبوا عليه راهو يبيض يبيض ويوحد لون البشرة. طيارة على الاخر. شوفوا، لا يحرق العينين لا حتى شيء. شفتوا؟ ياسر طيارة. راني نصور لكم بلاش فلتر. تويكا باش نستعمل sérum niacinamide، هذا حكيت لكم عليه برشا مرات قبل. كالعادة ديما نستعمله في الصباح وفي الليل، هذايا ضربه ضربه للحبوب كيما قلت لكم قبل. جربوه، طياره. شوفوا ال texture نتاعو كيفاش concentré على الاخر، والحاجة الباهيه اللي هو ينقص في افرازات الزيوت الزايدة. وهذاك نستعملو انا قبل المكياج في الصباح، صدقوني والله المكياج يقعد كيما هو بالنهار كامل، ما يتحرك حتى شيء من بلاصتو. راه وجهي انا يزيت يزيت يزيت، بالحق طيارة. اذا كان عندك حبوب في وجهك جربوا وتفكروا، واظبوا عليه وبقدرة ربي تلقاو نتيجة باهية. وتويكا عملت زيت لوبين الذكر، وشوفوا اكل لمعة ملا اكلا، قديش هكا تحس وجهك ضاوي منور محلاه. هذا ينحي التصبغات، كان عندك اي بلاصة غامقة في وجهك راهو يوحد لون البشرة، كيف كيف راهو يكبس مش normal، يفتح، ينقص في الحبوب، وراهو لازمكم تجربوه. كما يقولوها الدوام ينقب الرخام، واظبوا عليه، داوموا عليه، وتو تشوفوا بالحق وجهك كيفاش كان وكيفاش يولي. ولجماعتي ما نجمش نجيكم ويديا فارغة، نحب نقول لكم اللي راهو فيهم moins 15%، كان تحبوا تشريو تنحط لكم هوني lien وال page انستغرام، والتوصيل بلاش حتى الباب الدار. ملي كانوا 159 باش يوليو 129 دينار اكاهاو. بالرسمي لازمكم تجربوهم. غدوه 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 الصباح نصور لكم وجهي كيفاش.